السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ سامية. اليوم ندير وصفة تاع كاطو تاع صفر البيض. صفر البيض اللي راهم طيبين في الماء. دوكا نفهمكم هنا. كما قلت لكم البيض هذا لا الصفر هذا راهو طيب في الماء. خديت 4 حبات بيض وغليتهم في الماء وسيباريت. درت البيض الصفر وحده والبياض هذاك وحده. هذاك البياض درتو في السلطه البارح. دوكا هذا الصفر نديرو في الكاطو هذايا. ونحتاج الوصفه للمقادير. المقادير بالضبط: لازم 8 حبات بيض تغليهم في الماء وتنحي الصفر هذاك، تستخدمي غير الصفر. نحتاجو تاني 500 غرام مارغرين. انا خديت نصف من المقادير اللي رايحه نعطي لكم دوكا. نحتاج تاني كاس السمن، وانا ندير غير نص كاس. نحتاج كاس ونصف من السكر الناعم، السكر الكلاصي. هنا انا ندير غير كاس. وهنا نحتاج مايزينا. ونحتاج 2 كيسان مايزينا، وانا نستخدم غير واحد. دوك نحي واحد في جهه، ندير غير كاس. ونحتاج تاني الفارينه على حسب اليد. ولا فانيلا، عندكم لا فاني تقدروا ديروا منها، تقدروا ديروا تاني القارص. وهنا دوكا نبدا نخلط الزبده ندير انا 250 غرام. تقدروا ديروا 500 غرام كاع المقادير اللي قلت لكم، ولا تنقصوا ديروا غير نص كيما انا. نزيد هنا درت الزبده، نزيد السمن، ونزيد السكر. دوكا نخلطهم. تقدروا تخلطهم باليد ولا بالخلاط الكهربائي. دوكا انا خلطت بالخلاط الكهربائي، ها هو الخليط. دوكا نزيد ناخذ صفار البيض نسكفتهم.
دوكا نزيد نخلط. دوكا كي كملت نزيد كاس مايزينا، نزيد نخلط. والله غير هاد الكاطو يجي هايل، يجي روعه وبنين. انا كي عطاولي لا ريسيت هادي عطاتها لي وحده تخدم معايا، كي قالت لي بلي بالصفر البيض يكون غليته في الماء، تخلعت شويه ومن بعد كي سيدها والله غير جات فريمون بنينه. دوكا نكمل بالفرينه، نزيد شويه بشويه حتى تتجمع لي الفرينه العجينه، بصح ما لازمش ديروا بزاف خاطرش هذاك صفار البيض يتجمد شويه من العجينه، دونك ما ديروش بزاف باش ما تجيكمش بزاف ناشفه. دوكا نكمل باليد. كي تلموا العجينه تاعكم باليد، ديروا لها غير بالعقل ما تعجنوهاش، لموا برك بصبعتيكم كيما هاك. كي تشوفوها برك بلي خلاص جمعت لكم، ما تزيدوش الفرينه، لازم تكون رطبه. كيما هاك. هاي ليك دوكا انا خليتها، شوفوا راهي رطبه بس شويه ما كبلت لهاش بالفرينه. نقدر نزيد لها غير شويه بصح ما نخليها. دوكا كيما راكم تشوفوا العجينه تاعي انا قسمتها على زوج، نص درتو كريات كيما راكم تشوفوا، درتهم في السنيوه. السنيوه تاعكم ما ديروا لها والو، ني الزيت ني الزبده، باسكو الكاطو ولا البسكويت كي يكون عنده الزبده كي نديرو بالزبده ما يلصقش، ما تخافوش عليه. كي تنحوه يتنحى بالخف ما يتلصقش. هنا انا عندي هذه نديرها في الفرن دوكا على 180 درجه طيب، ونولي نخليها. دوكا النص الاخر دوكا نوري لكم كيفاش ندير له.
هاوريك دوكا النص الاخر، نصف الجزء الثاني من العجينه فرشتها. دوكا عندي مول كيما هذا، تقدروا ديروا لا فورم اللي تحبوها. هكا نديروها في سنيوه. نسيت ما قلت لكمش بلي مقبله كي قلت لكم كي عطيت لكم المقادير نسيت شكاره خميره كيميائيه. هكذا دوكا هادو نديرهم في سنيوه. هاي ليك دوكا كملت كاع العجينه تاعي، بقات لي غير شويه وكملتها كريات. كيما قلت لكم تقدروا ديروا لا فورم اللي تحبوها. نوريكم لا فورم الاخرى. لازم ترفدوها غير بالعقل باسكو تقدر تكسر لكم. هاي ليك كي يطيبوا ان شاء الله نخليهم يبردوا ومن بعد نولي لكم باش نزينوهم بالمعجون والكاوكاو والشوكولا. تقدروا تزينوهم كيما حبيتو تاني، ماشي شرط ديروا كيما انا. اللي يبان لكم الصفر البيض هذا معليش ما تخافوش، دوكا كي نزينوهم ما يبانوش. دوكا انا هنا عندي نكمل نطيبهم كامل ونولي فيما بعد باش نزينوهم ان شاء الله. دوكا كي طيبوا الحلوى تاعي هاي ليك، دوكا نديرها في المعجون كيما هاك، ونديرها في الكاوكاو المرحي. بصح الكاوكاو ما لازمش يكون مرحي بزاف، لازم يكون متوسط شويه خشين باش يبان. هكا نعمرها بالكاوكاو وندير كامل الحلويات تاعي كيما هاك. دوكا نوريلكم دوكا عندي في الموديل هذا اللي درتو اللي وريت لكم، ندير المعجون في الوسط ونلصقها مع واحده اخرى كيما هذه، وندير المعجون في الاطراف. هاي ليك دوكا ندير الكاوكاو في الاطراف
ونكمل كامل الكاطو تاعي كيما وريت لكم، ونولي فيما بعد باش نوري لكم كيفاش يكونوا. دوكا كي كملت الكاطو تاعي هاوليك. دوكا انا نص كيما وريت لكم قبيله درت له معجون والكاوكاو من الفوق. بيان سور درت لهم كاع كيف معجون والكاوكاو من الفوق بصح. ومن بعد كي كملتهم مع المعجون والكاوكاو النص من الكاطو كيما راكم تشوفوا هنايا درت له شوكولا اللي ذوبتها في حمام مائي. هاي ليك درتها فوق الكاطو، ماشي حاجه صعبه، تذوبوا برك الشوكولا في حمام مائي وديروه فوق الكاطو تاعكم. الا حبيتو لا ما حبيتوش الشوكولا تقدروا تخلوهم كيما هكا مع المعجون والكاوكاو. هاي ليك نتمنى تعجبكم الوصفه ان شاء الله. الا عجبتكم لا فيديو والوصفه ما عليكم غير ديروا جيم، بارطاجيو، ما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم المزيد من الجديد. والى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله.